السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يعني احنا النهاردة تقريبا عدى حوالي اسبوعين لما ساعة ما فكينا العربية، وطبعا هقول لكم ايه سبب الاسبوعين دول، لان بصراحة احنا وقعنا في يعني زي ما تقولوا كده الموضوع كان عبارة عن learning curve. الواحد في حاجات كتير عرفها عن موضوع المواتير دي. المواتير دي يا جماعة هم المفروض ان هم 5 مواتير مبدئيا اللي بيبقوا راكبين على الهاوسنج بتاع التكييف، وواحد اللي هي بيفتح الهواء من بره، يعني يخلي التكييف يسحب هواء من بره اللي هو الريسيركيليشن، وواحد لتوزيع الهواء من الرجلين او ان هو يطلع لك من الهوايات اللي في وشك. وفي موتور خاص بان هو يخلي اللي هو الديفروست، اللي هو يطلع الهواء من الهوايات اللي في البربريز اللي تحت البربريز. والموتورين الاخرانيين يعني احنا كده عدينا 3، والموتورين الاخرانيين اللي هم بتوع البوابة بتاعة السخن والبارد، اللي هو بيبقى واحد يمين وواحد شمال، علشان العربية طبعا انتوا عارفين انها تكييف تاتش 2 زون او دول زون. المهم بقى انه اللي لاحظناه او الملاحظ يعني ان الموتور بتاع اللي بيسموه الاير ديستريبيوشن ميكس اكتويتر دوت، اللي هو بيوزع الهواء ان هو يطلع من الهواء اللي في وشك ولا من عند الرجلين. هو لو جيتوا بصيتوا عليه ده منظره، والتاني اللي هو بتاع السخن والبارد ده منظره. الفرق ما بين الاتنين يعني لو هنحط الاتنين جنب بعض كده هتلاقي ان الاتنين شبه بعض تماما، نفس الشكل تقريبا. الفرق ما بينهم حاجة بسيطة جدا، ان لو بصينا على ده بيلف 150 درجة اهو مكتوب هنا 150 درجة، ده اللي هو بتاع اللي يحول الهواء اذا كان يجيلك من الرجلين ولا من الهوايات اللي في الوش. والتاني بتاع بوابات السخن والبارد زي ما انتوا شايفين اهو 120 درجة. داخليا انا فكيت الموتور ده، طبعا الموتور من جوه ما فيهوش اي اختلاف عن الموتور ده، بس الحاجة الوحيدة اللي لاحظت فيها اختلاف هو البوتنشيومتر، او اللي هو السنسور بتاع السنسور اللي بيبين الموتور موجود في انهي بوزيشن. المهم انه طبعا حاولت ادور على الموتور ده، وانا كنت زي ما قلت لكم اوريدي كنت جايب الموتور ده قبل كده، الموتور اللي هو بتاع السخن والبارد استيراد طبعا ما لقيتوش جديد اهو 120 برضو درجة، ده كنت جايبه استيراد. وطبعا حاولت اشوف التاني ده طبعا انا عارف ان انا اوريدي يعني في ريبير كيت هبقى احط لكم صورتها ان شاء الله. ريبير كيت اللي هي بتبقى عبارة عن التروس دي، بس بيبقى جاي لك طقم التروس ده البلاستيك دي، بس طبعا انتوا عارفين في مصر الحاجات دي ما بتجيش. طبعا كلمت بقى واحد من التجار على اساس ان انا اخد طب الموتور ده بالترس زي ما خدت ده كده استيراد، وفي الحقيقه انا ما خدتش ده من تاجر، ده اخدته من حد يعني هو كان جايب نص، وكان بيقول يعني يا جماعه اللي محتاج حاجه يبلغني. فالراجل كتر الف خيره ان هو بعت لي الموتور. طبعا لما كلمت بقى انتوا عارفين التجار دايما تيجي تقول له ايه عايز موتور مثلا زي كده بتاع التكييف، يقول لك لا ده بيطلع مع التلاجة كامله. طب انا عايز التلاجة، لا ده بيطلع مع التابلو كامل. طب انا عايز التابلو، لا ما ده بيطلع مع الربع كله. طب انا عايز الربع، لا ما بيطلع مع عربيه. يعني انتوا عارفين السلسله اللي بيمشوا فيها التجار عندنا ما شاء الله. تقول له عايز رفرف يقول لك لا ده بيطلع مع الربع، مش عارف الفبره. يعني انتوا عارفين الفبره دي طبعا اكيد مشهوره في البرافو، الفبره بتاعه الرفرف دي ولا الهوايه بتاع الرفرف، يقول لك لا دي بتطلع مع الرفرف كله. تيجي تشتري الرفرف يقول لك لا دي الفبره دي بتطلب لوحدها. فشغل بقى ايه شطاره بتاع التجار عندنا في مصر. المهم فاحنا عندنا دلوقتي مشكله ان ده طبعا على فكره باي ذا واي يعني عشان خاطر افك ده الموتور اللي كان عدمان شحم، ده الموتور اللي كان غرقان شحم خالص. الفكره في ايه بقى؟ انه هو فعلا البوتنشيومتر كان مسجل مشكله، بس ده علشان خاطر ده بيلف على الفاضي. السنسور اللي جوه احنا كده كده هنفكه ونبص عليه مع بعض برضو، يعني هوريهولكم في فيديو. بس السنسور اللي جوه ده هو فيه ليميت معين، يعني هو ليه اخر، عشان كده حتى هو هنا لو بصيتوا
في العادي محطوط له ستوبر. الستوبر ده محطوط علشان خاطر في المنطقة دي لو السنسور لف في الحتة دي، طبعا الكلام ده بيحصل لما دي تتكسر. السنسور لو لف في الحتة دي مش هيدي قراية، وبيدي اللي هو بيدي لك بقى اللي هو الفيدباك، اللي هو الايرور بتاع الفيدباك. تمام. فاذا كنا بنفكر بقى هل الموضوع من السنسور ولا من الموتور، لا، هو الموضوع واضح كده ان هو بدأ الاول من الترس ده لما بيتكسر بيبتدي بقى ان ده يلف من براحته، لان هو الستوبر موجود في الحتة دي. الجزء ده كده بيتفصل عن الترس الابيض اللي انتوا عارفينه اللي هو هنا ده، بيتفصل عن الترس الابيض ده. فبالتالي الموتور بيفضل يلف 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 لحد لما تبص تلاقي يجي في حته كده اللي هو السنسور مش مدي قرايه، هو فعليا بيبقى كانه اوبن، يعني اللي هو كأن مفيش تيار بس. طيب ايه الحل بقى؟ اضطرينا بقى نعمل حل بلدي شويه، وهو ان انا رحت جايب مسمار وربطته، وطبعا علشان ما تلفش كده ولا كده لزقتها بواحد واتنين. عايز اقول لكم يعني طبعا انا عارف ان ده مش احسن حاجة، بس هعمل ايه؟ طيب يعني العربية انتوا عارفين ان الطابلو محلولة دي له مدة يعني كبيرة، وبصراحة الواحد زهق من وضع العربية كده والحر داخل كمان. ف يعني اهو حل مؤقت. انا كده كده لقيت التروس اللي هي البلاستيك دي على امازون ايطاليا وطلبتها، بس طبعا ممكن معاها اسبوعين تاني على ما تيجي، بس هخليها عندي سبير على اساس انه لو حصلت مشكلة بقى يبقى ساعتها الواحد يصلح الحاجة صح كما يجب ان تكون. واللي انا عرفته كمان ان الريبير كيت ما فيهوش المشكلة دي، يعني انا بالنسبة لي ده لو باظ مش مشكلة، لان انا اعتقد ان انا ممكن اوصل له. يعني الموتور ده اللي هو بتاع توزيع الهواء سواء من فوق ولا من تحت، او بيسموه موتور التوزيع يعني، ده ممكن اوصل له من غير ما افك التابلو. هي هتبقى المشكلة لو ده اللي اتكسر، بس ان شاء الله ما يتكسرش يعني، او على الاقل يمسك نفسه لحد الصيف الجاي كده، يبقى ابن حلال ويمسك نفسه لحد الصيف الجاي ان شاء الله. تكون حتى الحاجه وصلت من امازون، وما يبقاش حتى ما يجراش حاجه لو كل صيف نبقى نعملها المره الجايه برضو في الصيف اللي بقى الجاي يعني. طيب احنا دلوقتي هنعمل ايه؟ المفروض ان احنا دلوقتي هنبتدي لازم في حاجه زي برمجه كده او learning procedure، انه الكمبيوتر او الكنترول بتاع التكييف يشوف ال يعني زي ما تقولوا كده بيجيب الموتور من اخره لاخره، بيشوف المشوار بتاعه من فين لفين، وبيقسمه بعد كده عشان انت لما تظبط درجة الحرارة هو يمشي معاها اوتوماتيك. ونفس الكلام برضو بالنسبة لده. فاحنا دلوقتي هنعمل ايه؟ هنوصل دول كده، هوريكم ازاي. يعني احنا هنوصل زي ما تقولوا كده شيش، يعني مش هتبقى في حاجه راكبه، انا هركب المواتير كده بس بحيث انها تبقى متوصله بالكنترول، وهنعمل الليرنينج بروسيجر ده، وبعد كده عشان نتاكد ان مفيش مشكله يعني، وبعد كده نركب بقى الحاجات بتاعتنا، وبعد كده بقى ايه نبتدي نجمع التابلو.